ايه أصدقائي، هون ترمت البطاطا وغسلتها وملحتها وبدي اقليها تقريبا نص قلية. ما بدي اياها انا انه كتير محمرة، بدي اياها شقرة. هون أصدقائي بدي اقلي الرز. هون أصدقائي طالعت الرز من الخزونة. أصدقائي هي الأكلة بتحب جنبها رز، يعني في بعض عالم تاكل جنبها رز، في بعض عالم تاكل جنبها برغل. وتقدير الرز حسب كم انتو، كم فرد بالبيت. هون أصدقائي تهورنا ونكب الرز. يلا الحمد لله رب العالمين، حصل خير. هون أصدقائي بدي نقع رز وحط فوقه مي، نقعته. الرز أقل شي بده بين الربع ساعة والنص ساعة. هون أصدقائي فرجيتكم البطاطا عم تنقلى والدجاج الحمد لله عم بيستوي. هون أصدقائي الدجاج استوى مثل أنا بحب. أصدقائي لقلكم شغلة، إذا ما بتعرفوا عن الدجاج كيف إنه تشوفوا كيف استوى. أصدقائي بس إن شفتوا اللحمة طالعة عن العظمة من الفخذ، راس الفخذة، هون يكون الدجاج استواءه كامل الحمد لله. أنا أصدقائي عملت كيلو بطاطا وكيلو دجاج فخدات. هون ما عم تنشال معي، عم تسحل من المعلقة. هون أصدقائي طفيت عن شلت الدجاج من المرقة وطفيت الغاز تحته. هون أصدقائي بدي نتف الدجاج طالع من العظم، ما شاء الله بسم الله. هون أصدقائي البطاطا صار مثل أنا بدي. البطاطا استواء هيك لازم تكون، لا أكتر ولا أقل. هون أصدقائي هذا تم الأخير، أنا طلعوا تمين ما شاء الله، الله طرح فينا البركة الحمد لله. الحمد لله، اللهم صل على النبي.